Hello, coucou, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا جوزتوا une excellente journée. انا ça va الحمد لله. شوفوا راهي en mode abeille، madame l'abeille، داروا لها l'abeille، رسموا لها l'abeille. T'es trop belle. Bref، انا enfin هي في الحقيقة مازال ما كملتش، بصح on va dire que كملت. اليوم كانت عندي بزاف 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 خدمه، et ال moral راهو شويه، راهو هكا ال moral مبقالوش يقيس le fond، et c'est tout à fait normal. Voilà، لازم نتقبلوها que y a des journées وين ça va و des journées où ça va pas، et normal. انا chaque fois je me dis ça، demain sera meilleur ان شاء الله، و ainsi de suite. Il faut toujours positiver، مازالش نكونوا بزاف في ال négatif. Bref، حنديماكيي، قلت نقصر شوية معاكم. Déjà نديرو ask، ça fait longtemps ما قصرناش نديرو ask، واللي ما راهيش معنا في ال canal، parce que شافوا يقولوا لي canal ما تبناش ال canal تاعك، parce que ماشي canal تاعي في الحقيقه. انايا ما عنديش canal انستغرام، ما حدش يدير لي canal، ما حلبنيش. Donc ميسا اختي العزيزة que je remercie، هي اللي دارت لي canal في ال compte تاعها، بها ما تلقاوهش، هي اللي دارت لي canal في ال compte تاعها، et du coup نبارطاجي فيه. Bon، généralement je partage، la plupart du temps je partage des trucs que je partage pas ici en story. بالك نهار درت nettoyage تاع الكوزينه، بارطاجيت فيه ووريت لهم داخل les placards تاعي كيفاش ستفتهم، des astuces de rangement، هاد العفايس et tout. Mais كندير لهم les concours، نحب انا نزهي les abonnés تاعي، ندير les concours. D'ailleurs راني نسيت، مازال ما خيرت les gagnantes، لازم دوك نخير les gagnantes. Oui mon amour. قطن واحد ديماكيا ليه كلش، شحال هايلة هاد l'eau micellaire، ما نوريها لكم. Bref، حنابليكي هاد les patchs، راهم دايرين ال buzz في تيك توك. اللي مازال ما شافهمش روحوا شوفوهم. C'est des patchs anti-rides réutilisables، تقدروا تستعملوهم plusieurs fois. En fait هاد les patchs راهم رايحين ils vont stimuler la production تاع le collagène naturel في la peau تاعكم، et du coup c'est un excellent anti-rides. J'ai vu des vidéos في تيك توك، plus تستعملوهم plus les rides en fait اللي مكروزين surtout يروحوا. On va tester ça، on va tester ça. Donc هامليك كيفاش يجوا، هذا l'emballage تاعهم، packaging تاعهم، et هما donc هامليك c'est des patchs en silicone كما قلت لكم réutilisables. Donc تابليكيوهم، ما لازمش تكونوا دايرين une crème hydratante sur la peau، la peau تاعكم ما لازمش تكون مزيته، على بها ما درت والو، ديماكييت ب l'eau micellaire et c'est tout. ما لازمش تكون hydratée، ما لازمش تكون مزيته، ما لازمش تكون مشمخه، donc لازم تكون ناشفة هكا. هذا الكبير. En fait هاد les patchs تقدروا تعاودوا تغسلوهم وتقدروا تابليكيوهم. هذا الكبير تقدروا تابليكيوه هنايا في ال front، تقدروا تابليكيوه ثاني في رقبتكم pour les personnes âgées اللي عندهم des rides هنايا في وال relâchement في le cou. كي غير تحطوهم يلصقوا. On va mettre هذا الكبير ici، هذا on va le mettre ici. Côté relâchement et tout، c'est juste excellent. هاد les rides تاع le sillon اللي عندي هنايا، شوفوا هكا et نجبد. En fait c'est des patchs ما فيهمش produit، كما قلت لكم réutilisables. Donc كي نحيهم راح نغسلهم برك بالماء ونعاود نرجعهم في le support تاعهم هذاك ويعاودوا يتخباو. Donc تقدروا تعاودوا تستعملوهم plusieurs fois، et c'est d'excellents produits anti-rides. Donc c'est هاد la marque قلت لكم، c'est la marque ليريو. الحاجة المليحه c'est que تقدروا تقعدوا بهم pendant des heures. Donc ديروهم، روحوا كي ديروا شغلكم وكي ديروا عفايسكم et tout، تقعدوا بهم ومن بعد تنحوهم برك وتابليكيو les soins تاعكم. وكما قلت لكم يتغسلوا، تقدروا تغسلوهم وتعاودوا تستعملوهم plusieurs fois، c'est ça le secret تاعهم. Bref، نحوهم. كيما جيتي روحي. نحطهم هنا وهادو ما تاني. ماما بك ça fait mal، ça fait mal، ton fait mal ton visage. شوفوا كي تنحوهم ما يخلو aucun résidu كيما قلت لكم sur la peau. وكي تكونوا بهم تحسوا vraiment بلي je sais pas comment vous expliquer, genre يجبدوا لكم la peau. Ça a vraiment un effet de lifting. Alors le prix تاعهم avant كان يدير 6500 دينار، donc هادوما كانوا يديروا 6500 دينار ودوكا راهم يديروا 3900 دينار. كيما قلت لكم، réutilisables plusieurs fois، تغسلوهم وتعاودوا تستعملوهم. On va faire le test. هاوليك واحد نجوزوه تحت الماء. هذه اللي شمختها، شوفوا غير يروح الماء هذاك. Bon، نشفت انا شوية بصح normal تقدروا ما تنشفوهاش، زعما تخلوها تنشف وحدها. شوفوا نسحق نونو اللي تخليني au moins une heure deux يا سيدي، 2 سوايع. نروح ندير شفارتي، نروح نعاود ندير mes cils، نروح عند سام mes cils. عندي كتر، شحال عندي؟ قريب شهرين ما رحت عند سام. بصح شوفوا les cils تاع سام كيفاش يشدوا. شوفوا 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 داك الزين. صافي مسكينه، عباكم شحال عندها ملي قالت لي لازم تجي، هذا واحد 15 يوم ولا اكثر. قالت لي لازم تجي وانا ما ريحتش، pas le temps، ما قدرتش، لا غالب. لازم نروح ندير mes cils عند سام، لازم نروح ندير épilation. Bon، نتوما راكم تشوفوا من بعيد هكا، يا ودي لو كان نقرب لكم تشوفوا les sourcils، زعما غير كيما نحيتهم catastrophe. لازم نروح ندير épilation تاع les sourcils. Bon، mes ongles انا عاجبيني هكا، genre au naturel, j'aime bien, je trouve, je sens que ça fait propre, ça fait joli. Et راني نخمم ما نزيدش كامل نديرهم، جاب لي ربي، vraiment والله sincèrement راني نخمم ما نزيدش كامل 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 ندير mes ongles، بالك هكا occasionnellement, mais وليت نحبهم هكا. Je trouve que ça fait propre, ça fait plus joli. خير من ديك تفارتين طوال هكا et en plus ça abîme les ongles, ça abîme grave les ongles. Remarquيت depuis شحال عندي ما درتهمش، عندي حتى قريب شهرين وما رانيش دايرتهم و remarquيتو. Merci على vos messages، كاين بزاف اللي يبعثوا لي يقولوا لي on te préfère هكا sans les capsules, sans le gel et tout. Oui بنتي. في dodo. يخليه في dodo عمري. Hello ma petite princesse، حبك، je t'aime. Bref، قلت لكم شحال صافي قريب شهرين، والله غير تفرتي ريحو وراهم مشبين وراهم bien. Avant كنت pose مور pose، pose مور pose، pose مور، ما نخليهمش كامل يريحوا. كانوا catastrophiques، كانوا dans un sale état، و tellement كانوا catastrophiques وكانوا dans un sale état كنت نروح ندير les capsules، نروح ندير جل باش نخبيهم. Donc دوكا نشربوا قهوه. واش عندنا فيها ماجي؟ درت لنا قهوه. كيعرش لي مصباح هو يقول لي هيا شرب قهوه، هيا شرب قهوه، هيا شرب قهوه، هيا شرب قهوه، هيا. لي اختي وليدي مسكين تغاشى، والله غير اصيل كان نوريهولكم كيفاش راهو راقد. شوفوا شوفوا. جا عندي قال لي شوفي شوفي روحي شوفي كيفاش راهو مغاشى، parce que انا اللي رقدتو. يهدر عليا يقول لي الضو وين تروحي تخلي الضو، وين تروحي تخلي الضو، هو ماشي انا. Bref، نشرب قهوه، راجل واحد يدير قهوة صرا خطره في هاد راجل. عندي كاطو. اي خلاص، خليكم من بعد نجي نقصرو شويه.